كيف فيك تطلع صوت تشيلو من الكمانجا؟ معكم ياس ليماني بحلقة جديدة من مايسترو. من سنتين تقريبا طلعوا شركتين من أهم شركات الأوتار بالعالم اللي هن داداريو وتوماستيك نوع جديد من أنواع الأوتار، وهي الأوتار معمولة حصرا لآلات الكمان وأطلق عليها اسم أوكتاف سترينجز. والأوتار هي بتعطيك نفس دوزان أوتار الكمان العادي اللي هو بالعادة سول ري لا مي، ولكن أوكتاف أوطى. يعني دوزان أوتار الكمانجا العادية هيك صوته، اما دوزان الاوكتاف سترينجز للكمانجا بيكون نفس النوتات ولكن اوكتاف لتحت. وتوماستيك سموا اوتارون توماستيك سوبر فليكسبل، اما داداريو سموا اوتارون داداريو هايلوكور اوكتاف سترينجز. وتجربة العزف على هي الاوتار كتير غنية ومختلفة، وهدول الاوتار بيجيبوا لسه مدى لتحت اكثر من الفيولا. يعني مثلا اوطى نوتة بتجيبها آلة الفيولا هي الدو اللي هي بتكون وتر مفتوحة عند الفيولا. نحن هون لسه فينا نجيب 3 نوتات تانية اللي هي السي واللا والسول. فتجربة غريبة عجيبة. أنا جربت هدول الأوتار، عطيتهم وقتهم، جربتهم بأشكال مختلفة وكتير حبيتهم. وبصراحة قبل ما أعمل هذا الفيديو شفت كتير فيديوهات على اليوتيوب، والناس اللي عاملة ريفيويات ما كتير عاطية حق هدول الأوتار، مع احتراماتي لهم، لأنه هن ما كتير يبدو عازفين جيدين. اعطيتهم وقتهم لهدول الاوتار، عزفت عليهم كتير وفعلا هي اوتار ممتازه. يعني بشكل غريب هي الاوتار كتير منيحه، وعمول بشكل غريب لانه ما بيخطر ببال الواحد انه اوتار تعطيك صوت اوطى اوكتاف وتكون بهالجوده. طبعا هون الواحد بده يحط بباله انه طبعا في فروقات لها علاقه بالتنشن او توتر شد الوتر، وهي حتى بالتشيلو بتكون موجوده، لانه الاوتار كل ما كانت سميكه اكثر بيكون في شغلات معينه صعبه العزف عليها. يعني مثلا اذا بدك تعزف على وتر السول اللي هو اوطى وتر هون بسرعه كبيره حيكون في مشكله احتكاك، وهي طبيعيه. كل ما كان الوتر اغلظ واسمك بتكون موجوده هي المشكله. يعني مثلا انا هلا حاعزفك على وتر السول بسرعه حتحسوا انه في مشكله احتكاك. اما اذا بعزف بالقوس ابطا بشوي فبتلاقوا ان الصوت كتير حلو. كمان بما انه قوة شد هي الاوتار اقل من الاوتار العادية، فهي بتكون كتير حلوة ومريحة وممتازة لاي شيء استكاتو بطيء. مثلا مثل مو شايفين، اذا غمضتوا عيونكم سمعتوا ما بتعرفوا انه هي كمانجا، بتفكروا تشيلو. رهيبة الاوتار. بس كمان بدي لكم نقطة، اذا عزفنا نوتات سبيكاتو سريعة كمان في مشكلة احتكاك، بس مثل ما قلت لكم هي طبيعية بسبب قلة الشد بهي الاوتار. الشيء اللي حبيت بهالاوتار انه فيها ريزونانس او طنين جميل جدا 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 جدا. هلا انا مالي حاطط اي نقطه افكت، انتم عم تسمعوا تماما اكوستيك، بس حتشوفوا انه الاوتار هي فيها كتير رنين وفيها كتير اوفرتونز. اسمعوا الصدى. برجع بقول لكم انا ماني مستعمل اي افكتات، هذا الصدى كلياته عم يطلع من الاله لحالها. وطبعا في عندي لكم نصيحه صغيره، اذا عم تستعملوا هي الاوتار وعندكم اكثر من اله استعملوها اكيد على الاله اللي حجمها اكبر، لانه نوعا ما بتحاولوا تتقربوا اكثر من السماكه الرنين اللي بيطلع من الفيولا او التشيلو. وهلا رح اعزف لكم نفس المقطع من نفس الريجستر على هي الاوتار وعلى الكمانجا لتشوفوا كمان فرق اللون تبع هذا الاوتار. هي الاوتار حتى بتعطيك كمان لون التشيلو، يعني هي صحيح اوطى اكتاف ولكن كمان بتعطيك لون التشيلو فوقها.
هاي المقطوعة اللي اسمها البجعة من تأليف سانسان، وسمعتكم إياها من نفس المكان على الكمانجة بالأوتار العادية والكمانجة الثانية بأوتار الداريو من نفس المكان، يعني من نفس الأوكتاف، مو أعلى أو أوطى. وشفتوا قديش فرق كتير كبير بلون الآلتين، ولو انه من نفس المكان. في آلة عم تعطينا احساس الكمانجا، وفي آلة عم تعطينا احساس الفيولا او التشيلو حتى. وكمان تجربة العزف على هاي الاوتار مختلفة لما الواحد بيعزف شرقي، يعني بتلاقي في الوان جديدة، بتحس حالك كمان عم تعزف بنفس جديد. فكمان حبيت شارككم هاي التجربة. اخر شيء حابب اضيفه على هاي اللوتار انه هي يعني مفيده جدا جدا اذا انت بتحب تسجل بالبيت او تعمل هوم ستوديو، لانه هي فعلا بمواقف معينه فيك تمشي امورك وما تسجل مع تشيلو او فيولا حقيقيين. يعني ممكن اذا تعمل حل وسط فيك تنفذ حالك بهدول اللوتار، لانه فعلا بيعطوك اللون اللي انت بحاجته. وحسمعكم هلا مقطع من موسيقى مشهوره بيرجينت للمؤلف جريك، وحتشوفوا انه عن جد اللون اللي عم يطلع منه كتير مقبول. بهي الحلقه انا عزفت لكم على اوتار الهايلو كور اوكتاف،
ورأيي فيها أنه هي أوتار فعلا ممتازة. أوتار رنينة جميل جدا جدا جدا. أوتار من الطبيعي أنه يكون التنشن أو قوة الشد تبعها أقل بشوي لأنه عم تعطينا أوكتاف لتحت، ولكن هذا ما له مؤثر على جودة الصوت. سهل كتير الواحد يعزف عليها بالأصابع الشمال وبالإيد اليمين. صوتها ما عالي، ولكن الجودة العامة لهي الأوتار بتجنن بصراحة. ما لقيت فيها أي شيء سلبي، يمكن بس انه قوة صوت الاوتار ما كتير عالي، ولكن ما لها مشكلة مقارنة بهالشغلات اللي كتير منيحة الموجودة فيها. وخصوصا الرنين جميل جدا، والاوفرتونز والتجاوب اللي بين الاوتار رهيب. فرأيي انه هي الاوتار من اجود الاوتار المعمولة، بغض النظر كانت اوكتاف سترينجز ولا اوتار عادية. وبنهاية هي الحلقة بدي اتشكركم لحضوركم، وبدي اتشكر رفقاتي جورج اورو ومحمد ضعويض اللي جابوا لي هي العدسه اللي عم صور فيها اليوم بمناسبه عيد ميلادي. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب حتى يصير معكم كتير مصاري وتجربوا الاوكتاف سترينجز واي اوتار تانية حابينها بدون ما تفكروا قديش حقها. وراح اترك لكم تحت لينكات لهي الاوتار اذا حابين تشوفوا قديش سعرها واذا كنتوا تشتروها شلون. كان معكم اياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. سلام.